إلا تروا نايسومنا همامات إلا تروا مكر أيهود معلت سناي معزا ويدما معلت شتو ناتبها لي زوا مستناي معلت سناي معزا تتحيزون أو حدا تاريخ ذل على سلة خونه معلت نوعات ونين بهال بمسرته ناي أبوتاتنا ناي ساي ما تبغون بتعمل لجرم حتصير قاليو كن ملو تتاريخ المشترين زقل زيو مكرايه الخاص حتصير قاليو كن تأيم مخيرهم تأيم وسينهم تأيم خخوينهم زول تلاخ تعمل زقرم ناي أيهود أفتو مخرز نورو ناي أيهود لي كان كهنات صحفتي فريساويان عبيت عدي يوم ياوتو مخري كما خروز نورو أو ندك أيافا يوم تأكيهم كأيافا مالت عم مخرم وشتي من حدا من بزح حزوس حدا تزفرد اللي يلوز تزارب يعني من حدا يبزح من بزحاتي يتحدى يسوع كريستوس تساقيلو أو يوحنا سونجيل معرف عسر تحدى يوحنا سونجيل معرف عسر شو منتظر مالتي كل هزو كاب كتف حدا سم أنت كل هزو كموتي جبا يلوز تزارب ينا أو زجاز يوم دك أيافا يوم تأكيهم مخرم دما نكريستوس نموت خمي حلفنا نهبو خمي يموت عملاكم مرحانيتم فتاريهم مجاويهم نمقتال نموتو ونحلفهم نمهاب نمخرت عكيهم ما بقس مخنياتهم نمنتاي مهرة نمنتاي تأمر جبرة نمنتاي نجزاء رؤسو እግዚአብሔር ወልድ እግዚአብሔር ይገብር ንምንታይ ንጉስ ይብል ዘውሉና ንሳቶም ኩኾን ዘይደልይዎም ነገራት እዮም ሕዚ ሕሙም ከድሕን ከሎስ ንምንታይ ሕሙም መድሓንየ ናድዶም ብጣዕሚ ልገርም ግን በዚኦም እና ዚኦም ዝመሰሉ ምኽንያታት ያው አይሁድ ክማኸሩ ተአኪዎም ትጭንቅ ዝኾኖም أملاك حقني أملاك يو خمي غيرنا سحتة النجنيلو يونا بخلت مجدي نقول نموت حليفه من المهاب يزعرون يروم تحدى حسوتي ما حسوت خصصتي مقلاش مغربي تحدى ما بدفرت بتنقولي ولمو بدفرتن بحسوتين يلافتو ترقامي بدفرتن بحسوتن حليفه من كهو جنيج إنه نمنتها حسوتكم إيش ويتيا تفلت يا بلبي حسوت مخانة تفلت يا تجنّوا يا دمنا هزوون يخطّوا سلازنا برا تأمراتنا جبرة تمرتنا مهرة بزح سوون يخطّوا سلازنا برا يجنّوا نيرهم خال أيدما بعاليو بعلى فاسيكا سلازخونه القرب لله بعلى فاسيكا سلازخونه بعلى فاسيكا دما بزح هزوز كول سلازخونه عفتو بعلى فاسيكا تهزنا برا تمرتو تأمراتو نكاي جبر قدميو لخنا وسانة نكوسنو تجانيهم تأكيهم بعلى فاسيكا بس يحب منوارو بزوج حزن دجنا نايقوي تاتمرتن تأمراتن النارئة يخطّوا سلازنا برا فرحمون تجانيهم قندم أنا موت حليفهم كهو دما داليهم مالتي أب ماتيوس إنجيل كنر كلنا خونا دما يسوس زنجر زخلو مسود يبل تمرتام هيرو مسود يودحريو زمقوار زجمرو أبز كنر السؤال يجبا كاب عنصو هو تبي تمقدس جميرو كاب سني جميرو يوم زمخر اللي جمرو روع مكر أيهود تبهالنا هم يجرى شاو سنة زوسنولو يوم تبقى إلهم زوسنولو بمخانو يوم مكر أيهود تبهالا تسيمة تنبا مخر زجمرولو صانعيو صانع مخر يجمرو غني فرسام يمخري فرسم سولسون قوم يغسلوا يوم تنايم ودا توسان زهوا قويتنا مرحنا يسوع كريستوس يموت بقى إلهم زوسن لا جنروع سلا زخانة مكراهي ورتبايلات سوا بزيون قويتنا مرحنا يسوع كريستوس زموت الله عرويو موتوس تفرر اللون روعيو روع عارون صم دهناتيلنا تموتون نموتو أيهود مخيرهم زوسن اللون معلتي نذكرنا نصوملو مخنياته ونسوي لذو سنة زوسون اللوينا تمرت مسودة ندك مزامرتو ولهم
دحر خلت معلت فاسيكا مخانو تفولتو اللهم نود سود ما كسكال أحليفهم كهو يوم بالهم شعو لقاونت كهناتن صحافتن عبيت هزبن أو أدارش كيافا زبها ليك كهنات تأكو نيسوس بتنكل كحزوان كقتلوان دما تماخرو جناخه أو هزب بأسي ويهو كتم انت كي اللعال ببعال أي خون بالو هزو ياو سلا كونون بتمرتون بتأمراتون يسعو سلا زنورو مالتي أزي قدوس يوحنس تايلو قاليت هو يوحنس معرف 10 حدا كاب 30 شو عند جنبنا كنا بتلنا يتهم لك أو انت كهنات فريساويان كا وعلى أكيوم ያው ለቱ ሰውሃት እዚ ሰብአይዚ እዮም ዝብሉ ለቱ ሰውሃት ወለ እግዚአብሔር ኢየሱስ ክርስቶስ ማለት እዚ ሰብአይዚ ብዙሕ ተአምራት ይገብራሎሞ እንታይ ንግበር ከምዚ እንተ ሓዲግናዮ ኩሉ ብኡ ከአምን እዩ ሮማውያን ድማ መጽኦም ምድርና ንዝንዋን ከወስዱ እዮም በሉ ጭንቆም ዝነበረ ኩሉ ብኡ ከአምን እዩ በመን በእግዚአብሔር ሁሉ በእግዚአብሔር ከአምን እዩ ሞት ሃይ ንግበር በሉ ሰብን ከይአምን ود እግዚአብሔር ከይኾን ናብ እግዚአብሔር ናብ ብርሃን ከይቀርብ ኣብ ጸልማት ክነብር ንሃታቶም ተኸታልን ክኾንስ ታይ ንግበር በሉ ኣብ ዘመንና ውን ከምዚ ዓይነት ብዙሕ እዩ ሰብ ንእግዚአብሔር ይአምን ሕገ ቤተ ክርስቲያን ክሕሉ በዓላት ከኽብር ጾም ክጾም ከሎ ዝጨንቆም ሰባት ኣለው ዝጨንቆም ሰባት ምስ እግዚአብሔር ክራኸቡ ከለው ስብከተ ወንጌል ክስፋሕፋሕ ከሎ برهان وانجيلنا عالم كبره كله زيجنقو سواتلو سيطاناو حساب زحازو مالتي تاي نغبر حواريات ونسو يوم غزيلهم حواريات وانجيل كسوخو كله بزحات سوات ناي وانجيل صعبت ناي كريستوس صعبت خوينم او حدا معلت 3500 يؤمنون نيرهم نبعل قدوس بيتروس ايهود شعون يقاومون نيرهم تو مخنياتهم تو وشطهم زقازلهم نيرو بزحات سوات ناي وانجيل تختلت مخانينا بطعمي يحزن بالقبر للو تأمرنا يمر للو تمرتس وزحات يسعوا للو استحي نقبر يلوم جنقهم عاوز ساعات زقن ياو يهودا ما خلهم ترخيو يهودا مالت ناي كريستوس ደቀ መዛሙርት ሐዋርያት ካብ ዝኾኑ ከፍተም 12 ተሓደ እዩ ይሁዳ አስቆሮታዊ ይሁዳ ስለዚህ እዙ ድሌቶም እዚ ለሳኸዓሎም ታይ ንግበር በመን መንገድ ንርከብ ኸመይ ክርስቶስ ነትሕዞ ኢሎም ኣብ ዝዛረብሉ ጊዜ ኣብ ዝሓስሉ ጊዜ ይሁዳ አስቆሮታዊ ይሁዳ ያው አማ ኸሎም ተረኺቡ ንክርስቶስ አሕሊፈ ክወኩም ታይ ትገብሩለይ ኢሎም ንአምላኩ ንፈጣሪው ንመጋቢው ያውም ተንዊት ዝተነገረሉ ሰብ ኮይኑ እናሃለወ በደለኛ ኮይኑ እናሃለወ በይቅርቱኡ ንክምሕሮ ሐዋርያን ክኾን ዝሓረዮ ካብ ጸጉኡን ዘይወግደሎ ብዙሕ ነገር ንዝገበረሉ እግዚአብሔርን አምላኩን ሞት አሕሊፉ ክህብ ወሰነ ማለት እዩ ሐዋርያ ገይሩዎ እዩ ጸጉኡ ህይወ እዩ ንይቅርታ ጸዊዕዎ እዩ ግን ናብ አይሁድ አሕሊፉ ንክህብ ወሰነ زي معدالي حزي يهودا زي فلت مسيلو مس حواريات خوينو كريستوس او زو علنا وعلى او زحدرن حدره تمرتنا سمعت امراتنا رأي حواريات تباهلونا تصوعه لبو مخروجن ياو مس ايهود نيرو لبو مخروجن مس ايهود نيرو خمس تباهلو خمس تصحفه شعوب كابتم 10 خلت اتي حدا يهودا اسقرتاوي زبحال نابليك أونت كهنات خيدو أنا نأخاتهم محلفة كهوس انتي تهوني بلوم نساتهم خاء 3 قرشي بناتنا صاوعة مالتي ويم 3 دينار مزنولو كابو حيزو أحلفو كهو متشو زخونا جزي يدلنا بزياتو عائلهم نكريستوس أحلفو زهبلو متشو زخونا بايتا متشو زخونا جزي متشو زخونا خونتا يصبنا يصبنا زي معدالي عوي ودقاتي ازي ግን እግዚአብሔር ይፈልጥ እዩ አምላክ ይፈልጥ እዩ ነሐዋርያቱን ያው ተናገሩዎም እዩ አቦና ቅዱስ ሉቃስ ድማ በخمዚ ይገልጾ ሉቃስ ወንጌል ምዕራፍ 22 ክንርኢ ከለና በخمዚ ይገልጾ ካብ ቁጥር 3 ጀሚርና ሰይጣን ግና ናብቲ አስቆሮታዊ ዝባሃል ይሁዳ አተወ ኣብ ልበ ይሁዳ አተወ
ስለዚህ ሰይጣን مسأتوه تو خفو سرحو قد سلامالتي سيطان أبي هدا أتوا يبلمو نسو كاو قصرتهم عسرة تخلته يو كيدو خان أبتم لي كونت كهناتن حلاقو حلوت مقدسن كما يغيرو كمزت حزو تزارب تحقسهم خا أقراش كهو توعالو نسو دما تسمعهم أخيبا حزبي أبزي بالله جيزي كتحزوون متشوت جيزي يدلنا رايو هزو أبزي تأكلو نؤو حيزو أحلفو زهبلو متشو جيزي يصبنا رايو لمن تا تهزوي بتمرتون بتأمراتون يختلوا وسلا زنابرو هزو كي يعمل من تا دمتشو جيزي نحما نجار أملاك وحلفون مهاب زمتشو جيزي يصبنا رايو الحريقو ياو أفتناي لا تعمس خمن نرئيو بسلامتا أحلفو كهو نرئينا نفتناي روع ناي أيهود زنبرة جوا أو ناي أيهود زنبرة آخر واترخي وجن حلفك وكمس انتهيتهون يهودا مالت كريستوس أبي يعلى أبي حدر زفلت مالتي وحواريا خوينو تماريسوس مسؤول يعلي حدر سلزنا مالتي بخالي النجاجرة مشتير فلات وخوينوس جن أحلفو كهل بقرشي بتقمي زت عدة جسابيو مالتي وزمن قدي يهودا أحلفو كهو والسينو أو دبر زيتي أو زنورلو جيزي تأمني تقطعته يا أملاك خا أحلف خا كتهدو زتقبر لخا زبل تزارباته يا أمنون كساب زارو تبصيحو جنزي تملس أفتش عجزي كم أخلكم حدا أحلف كأن يكل كله حواريات تجاني قوميهم يهودا إلو وقا قالوا أي تناجرن ويمسمو أي سووا يعني كواتي أبسا يجزاير تتملس إلو جورو فليتو تتملس إلو يهودا إلو يسووا عن جن كم أخلكم حدث أحلف كأن يكل كله كلهم تجانيهم تربشهم أنا رك خون إلو تأمن مسيا سلسة جزء أبرؤس زويرة تناجراتهم أملاك خحلف خاطر زي أنا يتفطر زي تجبر زي سرحة سرحيلو تبساجو تنهديلو تلاعيلو ناو أيهود خيلو تمخرفات سيمو يقولنا بعض المخنيات روع مكر أيهود نتبهلت تسوى يهودا نناي كريستوس موت أحلفوا بمها مخنيات خوينو يو بمسارته قيتنا مرحينا يسوع كريستوس كاب سماي وريدو كاب قدست دنجل مريم توليدو عاوز مدرزي تملاليسو فتصوم أملاك فتصوم سب خوينو عاوز مدرزي بتللبسو سجا تملاليسو تمرتميرو تأمرات غيرو أما ودعتا ناي آدمن دك آدمن مكرا تقبلو نهتنا موت وسيدو هيوتو نكهنا أيومزي إذا بمن فقاد بناي وعلو فقاد بناي وعلو سلطان زخونا أيو إذا أو زخونا اللوجن مخنياتات جنا اللو أيهود مخنيات موتو خوينهم يهودا مخنيات موتو خوينهم اتعدان وعلو مالتي حزي يهودا كافتم حواريات حدا خوينوس نكريستوس نكموت أحلفوا بمهاو خم بعلو علتا موزار بعلو يهودا ونزس حقامي مثلني أحلفوا كهو كلوس بموتو سوات نكدحنو إلى حاسبه يقول ناي حدا أكل لخونا نجر تجبر تولوس علامو وساني بعلامو يخا تقبلوا وانت قاومون ناي يهودا علامات هاي سوات من انت كدحنو يسوع كريستوس تسقيلوس ما انت سوات كدحنو يلودينا يهود حلفه هو أيهود يموت بقى إلهم كفردلو كلو نقويتان مدن عالم يسوع كريستوس بنهاتو موت يو عالم زد حنمو بنهاتو يو موت يو أدام ود أدام زد حنمو اسكي يموت اسكي نقتل إلهم ديهم بعلامة بصبق علامة قتيلهم يخونن تغايمون ناتاتهم علامة علو تاوي أو انتاوي يخونن دحنة دك سبات يخونن
يترف دوناتاتهم يترفنا أيهودنا يهودان أبونا قدوس بيتروسكو أيتموتون يلو نيرو أو دبرة تاورون بق أبزينو خون ينوردون يلو نيرو أي نورد أبزينو خون أبز بق أبرهان ملوكو تغليت النبزين النوير مالت بتزاواري موت يزقام ذلو كورد اللو كاو كريستوس كموت اندحر راهوي دحريو كقبلوا من قبوم نغرات قبل اللو فذا يكون انه سمعوا يتوهل يكون قدوس بيتروس يترف مونا يهودا نعو سمعوا السوز لكم غبروا يتوهل ايتو موت يلوك قاوم كلون خيداتا شيطان يلو يسوع كريستوس ايتو موت ማለት ተቃውሞ እዩ እንደሕር ላይ ሞይቱ ስለለይ ንድሕን ማለት ስለዚህ ይሁዳ ንሞት ሕሊፉ ስለዛሃወሲ موت كريستوس دمان عالم سلازدحنا يهودا خم بعل وعلتا مقصار مالت نا يهودا نيسوس كريستوس نموت حليفو ناي مهاب تغبار اونتاوي علامه خم زلو مسالي سوونه يكونن يفلتي يهوت وانجيل እኮ ይነግረናል ነክርስቶስ احليفه كهبكم سي እታይ ተገብሩ ለይልዎም قرشነ መካይሎም 30 ዲናር መዚ ነው ምሉ ይብል ስለዚህ ዕላሙ ንኢየሱስ ክርስቶስ نتم قتلوا زدلوا نأيهود حليفو مهاب يهودا بقى مخنيات قرش مركابيا جنزب مركاب 3 دينار رخيو علامه وسايا الذي يهودا بعلو علتنا ايخا نزولوا وسبات لو زسحقام يمثلن علامه زغوروا العلامه سلازي فلت سو كدحن يلو سلازي يغورو مالتي ኢየሱስ ክርስቶስ መድኃኒትና እዩ መስቀል ነና ቅድስት ድንግል ማርያም ድማ ምኽንያት ድሕነትና እዩ ነና ቅድስት ድንግል ማርያም እቲ ኢየሱስ ክርስቶስ ዝቆረሰ ስጋ ዘፍሰሰ ደም ካብነና ካብ ቅድስት ድንግል ማርያም ዝወሰደ ስለዝኾነ ሩቅ ብእሰ ይኾነን መለኮት ዝተዋሃዶ እዩ ናይ ነና ቅድስት ድንግል ማርያም አዳማዊ ስጋ እዩ አዳማዊ ስጋ እዩ ክርስቶስ ካብነና ካብ ቅድስት ድንግል ማርያም ዝወሰደ አዳማዊ ስጋ ድማ መለኮት ዝተዋሃዶ እዩ ነው ወላዲተ አምላክ እንብላ ወላዲተ አምላክ እንብላ ስለዚህ እቲ ኣብ ዕለተ ዓርቢ ዘፍሰሰ ደሙ ዝቆረሰ ስጋው ካብነና ካብ ቅድስት ድንግል ማርያም ዝወሰደ ብምዃኑ ምኽንያት ድሕነት እንብላ ምክንያት ድህን እንብላ ኣብ ሶሉስ ውዳሴ ማርያም ወንዘሎ ማለት እዩ ናይ ምድሓና ምኽንያት እያ መሰረት እያ እንብላ ቅዱስ መስቀልውን ኢየሱስ ክርስቶስ ደሙ ዘፍሰሰሉ ምእንተ አና ክብል ዝተሰቀለሉ በእጽ ምኽንያት ወይም በእጽ በለስ ምኽንያት ሰይጣን ንአዳም ካብ ገነት ክወጽእ ካብ እግዚአብሔር ክፍለ ሞት ኣብ ልዕሊኡ ክስልጥን ገይሩ በእጽ ምኽንያት ዝጠፈ አዳም በእጽ ገይሩን ከድሕነ ድማ ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ እጸ መስቀል ተሰቂሉ ኢሎም ሊቃውንቲ ይነግሩና ስለዚህ ቱ እጸ መስቀል ምኽንያት ድሕነትና ኮይኑ እጸ በለስ ምኽንያት ጥፋትና ከም ዝኾነ ሁሉ እጸ መስቀል ምኽንያት ድሕነትና ኮይኑ ናይ ሰይጣን ድምጽ ዝሰምዐት ቀዳማዊት ሔዋን ምኽንያት ሞትና ከም ዝኾነት ሁሉ ናይ መልአክ በስራት ዝሰምዐት ዝተቀበለት ድንግል ማርያም ምኽንያት ድሕነትና ኮይና ንብለሉ ብዙ ምኽንያት እዩ ይሁዳ ግን ንኽፉዕ ዕላማ ዝገበረ ስለ ዝኾነ ምኽንያት ድሕነት ክኾነ ይኽእልን የግዳስ ንባዕሉ ሞት እዩ ኮይኑ ከምኡ ተዝኾነ እኮ ኣይሞተን ክምስገን እኮ እዩ ነይሩ ኣብቲ ወንጌል እኮ ተመስጊኑ እዩ ክፀሓፈሉ ነይሩ بنا يهودا مودعتا نتقالل يهودا كو مودعتا انتا يخوين وانجيل كم مجمرت حوارات زتصوع اللي جميرنا كساب ناي إلتا حموس كنا ننبيو كلنا 5 زويل نرك نتوم 10 تقلت حوارات يسوس كريستوس بسمم 5 يلو تصوعهم يبلمو تم 10 تقلت حوارات سمم تزرزيرهم نرك أبتنسى جينا نماريام مقدلاويت نتوم 10 حدا دك مزامرت خيد نجار يوم يزول يهودا تقنيس جوار سناي تزخون سبعالو على تزخون زجورو نجار زمسجنلو تزخون كبرهانة تنسى أكو أي تقنسن كهوارات برهانة تنسى استجلس أنا 10 حدا هوارياتي نمارا مقدلاو إذا تلا أخنا نفتم 10 حدا هوارياتي حدا زي بخلاي درجة ناي أيهودن ناي يهودان سعالتي أبب زماناتو ألو
بجورهم مالتي ولد أيهود ولد يهودا دقيقة يهودا زبهالو بجوري نأيهود زمسلو نعملكم حليفهم زو أبونا قدوس باولس نسو مدحانيتهم مخانو تزفلت نيروم سين مو تحليفه ما يمهبوا من نيروم مدحانيتهم أمراكم هيوتهم وهاب هيوتهم مخانو تزفلتو سواي مقبر نيروم جن يا أولبهم سيطان حديرو ناي قربات راح زرقي خوينهم يهودا ونخمو أملاكو مخانو مفلت أمتردأ من قد هوت مستردأ نيرو نسانا سادينا ركبل أملاكو حليفو أي محاول نيرو أبب زمناتو نبيت كريستيان حليفهم زهو نهواريات حليفهم زهو نيلك أونت حليفهم زهو جن كاوليك أونت ما أخال مالتي نقدوس يوحنس أفورك إذا سردو كخمو باباسات يوم خمو باترياريك يوم مس منغستو وقينو كسادد زغورو يهودا مالتي يوم زيوم وين بجبر يهودا زمسلو مالتي أيهود نكريستوس سقيلهم دقم دما مسكال كريستوس قبيرهم دقم كسب 300 عام مسكال كريستوس حيلو كيجلز نقبر وزني بنغست إلى أن مخنيات دما تمسكال وزيو كسب 300 عام زنبرنا أيهود ولاد جن جبر أيهود زقصله جبر يهودا زقصله أب زمننا أوشت بيت كريستيان خوينهم نبيت كريستيان حليفهم زهو مسألة بيت كريستيان مسألة بيت كريستيان زمخرو خم يهودا ناي حواريان نتسمحي زوم مالتي بسنا كون كهنت بكهنت درجة كون خل بقسنا بدقنا بممهرنت بمزمرنت بمنكسنا سمن لباسن حيزم خم يهودا وعلى أمجن بيت كريستيان نتفقات حليفهم نكهو مس أسرار بيت كريستيان زمخرو نبيت كريستيان حليفه كوكم انتهي تقولوا لي خندي تمزنوا لي زولو مالتي فصامي أمجن ياو خم يهودا يكون نحرد عزي تمليسهم مالتي فصامي خم يهودا خما يهود يكون نجزع رأسنا أنا ود بيت كريستيانية النبل سبات جبريخة نيهودا دي زمسل ويس نبيتروس نتوم نكريستوس سعودو ويس نتوم زسقالي مسليلنا نجزع رأسنا مفتاش مرأي جبر أيهود جنزو كين جبر جبر أيهود عون جنزو كين جبر نجزع رأسنا متنكاب كدلين أيو مالتي توخال أي سيامناي لترو معلت نبعات معلت شتو معلت سناي معزانا تبها ليزوا تتاريخ أب حدا وشت زلو يو أو مريم انت أفرد مريم بعلت شتو ناتبها لتسوع عدنا مالتي من أراد خم بقسي كخوننا قويتنا من حين يسوع كريستوس خندي جزء يشتو تقبيو من خقبيو لولو مسوت تحيزو منزل علو انتنا سلازلو خم جلالس وانجيلاويان أبستفلالي جزين بوتان بخلتان استي سلسة جزء شتو كم زتقب أزقلسو أبوتات ونلو وانجيل تسحبه بقد تاكن وصلك لنا وانجيلاوي لوكاس أو لوكاس وانجيل معرف شوعات قطر 36 تبوتا ناينا بتوهالو بوتا جيزيو لما تنتسب كات خمس نبرة عندنا سمعون فريساوي زتفت أمام مخانون زقاوعتو لما تا حتياتنيا زنبرة السويتي مريم هاتت مريم تأفرت تبهال مخانا زقاوعتو أو أجرو مخانو ينقرنا مو السوب مقارز تقطع سمعون مخانو يجلسلنا وانجيلاوي يوحنس دما أو يوحنس وانجيل معرف 10 تخلتكنا نبكلنا بوتو بيتانيا مخانو كاب سقلتو قد مش دشت معلت منوارو
ኣብ እንዳ ቤት አልዓዛር ምዃኑ ድማ ይገልጸልና እንዳ አልዓዛር ምዃኑ ኣብቲ ናይ ትርጓሚኡ ንረኽቦ ማለት እዩ ዝቐብኣቶ ማርያም ሃጥት ዘይኾነትስ ማርያም እህተ አልዓዛር ከም ዝኾነት ይገልጽ እሞ ዝተቆጥዐ ይሁዳ ምንዋሩ ድማ ይነግረና ቅዱስ ዮሐንስ ወንጌላዊ ማቴዎስን ማርቆስን ድማ ኣብ ማቴዎስ 26ን ማርቆስ ምዕራፍ 14 ክንርኢ ከለና እቲ ቦታ ቢታንያ ምዃኑ እቲ ጊዜ ወቅቱ ድማ ካብ ስቕለቱ ቅድሚ 2 መዓልቲ ምንዋሩ እዚ ማለት እዚ ረቡዕ ንብሎ ለና ሕዚ ማለት እዩ ቅድሚ 2 መዓልቲ ምንዋሩ ቦትኡ እንዳ ስምዖን ዘለምጽ ወይም ትለምጻም ስምዖን ምዃኑ ዝቐብኣቶ ድማ ማርያም ሃጥት ዘይኾነት ሕዝውን ማርያም እህተ አልዓዛር ምዃና ዝተቐብኦ ኣብ ርእሱ ምዃኑ ዝተቆጥዑ ድማ ደቀ መዛሙርት ብበዝሒ ቁጽሪ እዩ ዝገልጾ ኣብ ሓደ ድማ ማርያም እህተ አልዓዛርን ታ ማርያም ሃጥትን ሓደ እየን ኢሎም ዘልዕሉ ሊቃውንት እውን ኣለው ብኻሊእ ድማ ኣይ ሓደ ጊዜ እዩ ድርሆ ሳእና ዝተቐብኦ ኮይኑ ቅድሚ 6 መዓልቲ ዝብል ኣብ ዮሐንስ ወንጌል ዘሎ ስሒዞም ግን ኣገላልጻ ናይቲ መዓልቲ ኣገላልጻ እቲ ሓደ ወንጌላዊ ካብቲ ሓደ ወንጌላዊ ዝገለጸሉ መገዲ እዩ እምበር ሽቶ ዝቐብአቱ እውን ሓንቲ ማርያም እያ ኢሎም ዝገልጹውን ኣለው ኣብ ምስጢር ናብቲ መሰረታዊ መልእኽቲ ኣይፈላለዩን እቲ መዓልቲ ሰናይ መዓዛ ዝበሃለሉ ከምቲ ቅድም ነልዕለሉ ነበርና ማርያም እንተ እፍረት ማርያም ሃጥት መጺኣ ንክርስቶስ ሽቶ ዝቐብአትሉ ብምዃኑ እዩ ኣብዚ ዕለት እዚ ጎይታና መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ስምዖን ዘለምጽ ገዛ ተረኺቡ እታ መላእ ዘመና ብዝሙት ዘሕለፈት እንደውም ያው መልክዕቲ ነይራ ይብልሞ ሙሉእ ኣካላ ትርእየሉ መስታወት እውን ነይሩዋ ካብ ዕለታት ሓደ መዓልቲ ጎይታ መድኃኒና ዓለም ኢየሱስ ክርስቶስ መድሓኒት ዝኾነ ኣምላክ ኣብ ዝመላለሰሉ ጊዜ ሙሉእ ኣካላ መስታወት ክትርኢ ከላ ዝብስብስ እዩ ዝጠፍእ እዩ ዝፈርስ እዩ መድሓኒት ክርስቶስ መጽኡ ኣሎ ሰሚዕ ኣለኹሞ እስኪ ክኸድ ናብኡ ንከድሕነኒ ኢላ ያው ልቦና ተመሊሱ ይልብል በቱ ዝሙት ልነበረቶ ዓለም ሓዲጋ ናብ ክርስቶስ ክትምለስ ከላ ግን ሃድኖክ ካብ ዝበሃል ነጋዴ ዝገዝአቶ ሽቶ ሓፍቲ ፈያታይ ዘየማን እያ ኢሎም ሊቃውንታዊ ትርጓሜ ይልዕልዎ እዮም ሃድኖክ ካብ ዝበሃል ነጋዴ እቲ ሽቶ ገዚኣ ልናጎየት ናብ ክርስቶስ ኸደት ዝለዓሉ ፈተናታት ናይ መጀመርታ ናይ ዲያብሎስ ፈተና እዩ ካብ ሰይጣን ዘጋጠማ ፈተና እዩ ቱ ካልኣይ ብትሽቶ ኣብ ትቕበሉ ብንብዓታ እግሩ ኣብ ትሓጽበሉ ጊዜ ዘጋጠማ ፈተና ድማ ኻሊ ብዲያብሎስ ዝቐረበላ ፈተና ከይቀደመትኒ ኣነ ክቅድም ኣለኒ ኢሉ ኣብ መንገዲ ጸንሓ ይብል ከይቀደመትኒ ክብል ከሎ ታይ ማለት እዩ ኣብ ውሽጢ ሓጢኣት ስለ ዝነበረት ናብ ንጽህና ናብ ቅድስና ብምኻድ ከይቀደመትኒ ካብ ኢደይ ከየምለጠት ናይ ክርስቶስ ከይኾነት ናይ እግዚአብሔር ከይኾነት ክቅድማ ኣለኒ ኢሉ ሰለስተ ፈተናታት ፈተና ሰለስተ ፈተናታት ናይ መጀመርታ ከይተምልጠኒ ኢሉ ጋሻ መንእሰይ መጽኡኪ ንዕኡ ንክትቅበሊ ንኡ ንትቅብኡ ሽቶ ሒስሪ ክትጎየለኺ ኢልዋ ኣይመለሰትሉን ካው ጸጥ ምባል መልስ ዘይመሃብ መልስ ስለ ዝኾነ ደግና አይ ሱስ ኣይኾነ ይብልሞ ፍቅሩ ዘይወድአ መንእሰይ ያው ዝሙት ምንዋራ ለዘኻኽር ፍቅሩ ዘይወድአ መንእሰይ መጽኡኪ ንኡ ሪኺ ሽቶ ሒስሪ ክትጎየለኺ ኢልዋ ይብል ሕዝውን መልሲ ከይመለሰትሉ ሰቕ ምስለት አይ ዝቡነ ይኾነን ብውሑድ ገንዘብ ብዙሕ ገንዘብ ዝሸይጥ
نجادي رئيخس ناو تشتو حيزغت خد اللخي إلواي عاوز ساعات زي أول زو الملسي مسملستلو أو زو الملسي مسملستلو كله خما غيرو دا حق كخون كلها ما غيرو حق كخون من يو زول يمس تناي مجمرتا ملكعኛ መንእሰይ መሲሉ ስለስተረያ እሱስ حق خايخا ጋሻ መንእሰይ መልክዕኛ መንእሰይ መጽኡ ዘልኻስ ልክዕኻ ንዚ ዓለም ዝጋሻ ዝኾነ ኢየሱስ ክርስቶስ እዩ መጽኡ ንዚ ዓለም ዝጋሻ ዝኾነዎ መጽኡ ንኡ ቅበል እየ ዝኸተሎ ኺላት ጎይታ መድን ዓለም ኢየሱስ ክርስቶስ ንዚ ዓለም ዝጋሻ እዩ ብምንታይ بحصير قمت بصبيو دره توسينو مغلاصو غاشا እዩ سوق دم عالم زنبر املاك እዩ ግን ነዚ ዓለም እዚ ካብ ዝፈጠሮ ጥበቡ ዘድሕነሉ ጥበቡ ፍሉይ ዝኾነ ጥበብ እዩ መጽኡ እንታይ ስጋ ለዊሱ ስለዝመጸ ስጋ ለዊሱ መምጽኡ ጋሻ እዩ بحدش መንገድ እዩ መጽኡ ቅድመ ሕዝል ነቢያት ይግለጸሎም ነይሩ ለአበው ይግለጸሎም ነይሩ ግን በቲ ይግለጸሎም ለነበረ መገድ ይኾነ ጋሻ ብለኾነ መገድ ስጋ ለዊሱ እዩ መጽኡ እና በሐቅ ጋሻ እዩ ልቅበል ይልኸለለኹ ይላል فقر زي ود أمن سي يمسيكي الخاني أو عبوتات فكر سهاول ولا هي المنور أو صحوس كلمات زبل زفت سمالو سلازخانة هو فقر دك سبات كساومت كو صحس زصوعه فقر دك سبات زصحاو أمتو وندو صحو يسوع كريستوس سلازم تزلو بزي ميسترزي هو فقر دك سبات زلو أملاك دكو لفكر دك سبات لفكر هو مسيو إلى مليسات اللو تناي موداتا ببزح بوحد جنزة وبزح جنزة وزهب زعدك نقادي مسيكي نو وتشات اللي تخاد اللخي الخاني هو بوحد تروفات بوحد نوعات بوحد وهوتو عبيس أقاله أملاك يسوع كريستوس مسيو إلى موداتا سمع يسوع كريستوس متصوعت بانينو خمحمد بانينو تانينو طفيو كابا تسويرو استنا مجمرت عندنا رفتنا زي تملساون زغرمي نكلو ببي مصاصاو ببي منغدو يمليساتلو بزي مخنيات እንደገና بتل نبرا نبعت بزح حاتيات حد يقول لا تؤمنتا مسرتاوي بتخكل وغاشا يمزيو كريستوس قبللني فقر املاك يمزيو خمتم خالوت حاتياتنيا يخيلو زغل لا يخوني زرحق يخوني من انتناتي حاتياتا مسكل كسكل مصاي فقر املاك سلازي لا قربلني بوحد نبعت بزح حاتيات لرصرق بوحد وهوتو بزح بركه زعدل املاك يمزيو الى يا غريبات شفت حسان دا سمون آتيا مساعتت زقات أما سقم دوم جنا كبري لحلوت يسمعون تقاويمو لبي خلاليت زمرمر عملك نسمعونه توايلو سمون جنا برنا هالوت يتقاويمو نيرو سخحات ياتنيا يخي سخبدلنيا يخي سخزماويت يخي نفت كريستوس دللو بوتات اتو ايتخئلن عاوزي من خملو تتفلت سيتمس ان يرخي عينته مسخال خلا يسوع كريستوس جنا سمعون توايلو تاي تكبر الله توايلو اتيا او اغرو ديقا نبيعا تشتو نصغرو غيرا بنوعاتا اغرو حازيواتو ذكر يكلو سمعون وانتناديدو يهودا وانتناديدو يهودا اذا شتز تشيطوسي نندايان نزت امايو سبات نزت تصقم سبات تزوهاب داي محشنيلو ابونا قدوس يوحنس وانجيلاو تايبن يهودا زبلسي سراق سلازنبر ايو بقطتا قال بقال يغليصو وتغبرو سراق سلازنبر ليبا سلازنبر ايو خمو يلو بتحد وغن دما يهودا تو دحرا يحلفو زهو
كنمص كلنا 30 دينار زبل 300 دينار يا غزي امصياتو تزشوت 300 دينار يو كشيط نيرو سلازي يهودا كافت 300 دينار تحاز ገንዘብ ስለዝነበረ ከ110 ስለዝወስድ ካብ 330 ዲናር እዩ ተሪፉ እዚኣተ በቂሉ ብ30 ዲናር ንጎይታ መድና ዓለም ኢየሱስ ክርስቶስ ታገንዘብ ያው ነከካሐስ አምላክውን ንሞት ሕሊፉ ዘሃበ ማለት እዩ ስለዚህ ተንኮል እዩ ነይሩ ማለት እዩ ናይ ድኻታት ናይ ጽጉማት ጉዳይ ሕሲዎ ወላ ይኾነስ ታናቱ ታ ሽቶ ተሽወጥ ነይራስ ዝረኽባ ቅርሽ እዩ ሐሳቡ ማለት سويت حساو سمعون السوك جورز جبوا نجار رسيعو كجورز جبوا نجار كي جبر سون بدلين مخانون رسيعو ناتو بدلون رسيعو يو نهتا بدل رئيس بوشتو يتناكيرون دوم تاتنخ أوللا من مخانا مفلت أس أي متعجسن سق أي مبالن يلو أبزخ اللي تقول لتي حدا من مخانا كلون السوس عليه الساعات مقبار يو نجزا رؤسو حاتيات لي مرأي لا حاتيات نيا مقبار لو علو نصوه مقبار حدا نجاري زت عذيتو ونيو نايو على حاتيات مرساعي نتخالي سو حاتياتنيا مقبار أو خالي سو مفرالي تحدا تخال أين عفي مسرتاو نتوي زرسعو دما إيسوس كريستوس أملاكي تزفلت أنا يرو مالتكو أملاك النتو مرسع كوي لبن كلاليتن زفلت مخانو مرسع كوي عبرك خلخلاك تواز ولكو تاي قبرو مهلاو سلالفلت تواز ولا نزي من مخانا مفلت أنا يرو مبال أملاك النتو مرسعي لبن كلاليت زمرمر أملاك حاتياتنيا مخانا زفلت أملاك مخانو مرسعني زنقاعي يسوس كريستوس لما حتى يحاتيتو نعادة سوسي خلت سبع دانا يرمو نتحادى حدا نتحادى حمسة حد يقول من يوابزي حلوفات وي مسلكا عدهم كملو سلو لا يخالو سبات وخلهم حد يقول لهم نتبوزح التحادى قالوا ببوزح وزيحو يفوتوا ويلو سلازي مريم ونس إيا غيرها مريم هذا تونس إيا غيرها بوزح تحادى يقول له بوزح دما ساونا غريبة بوزح نبيع ببوزح فتيواتني أنا وجزا خاتي نأجري نبعت خاي ولن ما يقرب خلين ساقن بنبعت أي حاجاتي ساقن ما يكوي غير خلين نأجري السخا سلامي بالخنن ساقن نصقري شتو يا غريباتي بس أجرا بنبعت غير أي أجري تحسب لنا صقرنا يدك نسي كبراني ملكعني كبراني سويت تخبر بصقرا يشفن كبرا سلالخون سلازي بتتفوتو بتتخبروا له بتلخبر نجرائيا تحاسبن لنا يوم بنوعاتها غيرها سلازي سخاغن زخلو كاي غير خلي اذا بمخانو ساون بحادي حتى ولا بزح دما فتيها يلد قامون حاجات لكي تسرح እዚህ ጥራህ ዘይኾነስ እዚህ በመግባራ ወንጌል መንግስተ ሰማያት ኣብ ተሰወኸሉ ሁሉ እዚ ለገወረተ እዚ ክልዓሊ ክዝንተዩ ክንገር ስማ ክልዓሊ ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ ወንጌል ኣብ ዝስበኸሉ ሁሉ ኸተሰባት ስመ ድንግል ማርያም ስመ ቅዱሳን ሐዋርያት ኣብ ጊዜ ወንጌል ኣብ ጊዜ ትምህርት ክልዓል ከሎ ኣብ ጊዜ ናይ ቤተክርስቲያን አገልግሎት ክልዓል ከሎ ክነገር ከሎ ይድነው ወንጌል ጥራሕ እኮ ይክስበኽ ዝግበኦ ነገር ክርስቶስ ጥራሕ እኮ ይክነገር ዝግበኦ ዝብሉ خلተ ነገር ይተረዱን ሓደ ወንጌል ኣብ ዝልዓል ሁሉ ወንጌል ዘስፋሕፍሑ ህይወቶም ምስ ወንጌል ዝተራኸቡ ሁሉም ይልዓሉ حكم عدلاينته إلا على وزير ما أنا يسوع كريستوس مسكرنت مسألة زجاجة مالتي وانجيل أبز السبب خلص زي تاريخا كنجر الله أيويلو مريم من دافع تاريخا كنجر الله سماك الله عليه تحدث سي تخلى إدما
ናይ መቤታችን ምልዓል ነገረ ክርስቶስ ምልዓል ናይ ሐዋርያት ሕይወት ምዝራ ምስ እግዚአብሔር ዘለዎ ምስ ክርስቶስ ዘለዎ ሕይወት ምልዓል እዚ ማለት ነገረ ክርስቶስ ምልዓል እዩ ማለት بسم كريستوس سمهيرهم بسم كريستوس تأمر غيرهم كنو الكل الناس ناي كريستوس حيلا وحوارات تجلس إينا نلعب سلازة خالي نجر من العلنا يخونا يمالتي مسارته جن زي نمارم تفرد لتناجريه كابز بالعلي سجى كابز بالعلي هفتت هيك اللي خير كريستوس أبد العلو وانجيلو الصباخلو سما جبرا كل علي زوليو تي نرخو خالي نتوي مالتي سلازي تي ناي مريم انت افرت شتو كتجبر كلا زقات ما فتنا كفتنا مجمرتا ناي ديابلوس اوشت مساعته تو ناي يهودا ناي سمعون زيهم زو مسلو فتناتات يوم قديمو ما نيروم ግን ያው ክርስቶስ زغرو مانم كرحقو سلازي خيل نسو زتقبلو مانم ون كقاومو سلازي خيل تحدياتات حدي كلها سعويت كريستوس خوينا يا كتقصل قيلا مالتي يا لايسو كيريا لايسو ابوتاتنا خم لنغرونا تي شتو كابولي كيدان زمن جميرو ነገስታት ነቢያት ካህናት ክሽዮም ከለውና ተቀውኡ መጽሉ ዝነበሩ ክሳብ ዳዊት ክሳብ ሰሎሞን ውን ዝበጽሐ ዳሕራይውን ጎይታ ምድና ዓለም ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ግዜ ስደቱ ንፈያታይ ዘየማን በዓል ውዕለታ እዩ ናይነና ናይ ቅድስት ድንግል ማርያም ወርቅ ዘሪፎም ናዓቶም ኣብ ስደቶም ግዜ ምስት ፈያታይ ዘጸጋም ክልቲኦም ሸፋቱ ኮይኖም ኣብ ድረኽሉ ግዜ حازينو لبورة حريحو أو شفتنت جزية خوينو لبورة حريحو ورق عن ملسلا زبل كم تلو يسوع كريستوس ون كان خمسة عتولو ننا قدست دنجل مريم ون تشتوسو خمسة هاوتهم بمقبل خمسة مثلا نايخلو جن تتراقيمو هيرنوك عاوز بحالنا قاعدة إيد رخيواتو ያው ተሰለስተሚት ዲናር خفيلا امزيان كريستوس خمس قبعات له نمعلتي مقابرو نخونون خمس قمطتو خمس صنحتون بوتاتنا بترغامي بتمرت بتاريخ العلم ينغرونا معناتي سلازم نايتو شت مصاصاون ناي مريم انت افرت كاب حديات تمليسا نيس كريستوس بنوعاتا محسابات شتون مقارا بز مخنيات معلت شتونا توهالي يزوع معلت نوعاتنا توهالون يزوع مالت من البعد كم لابناتنا هيوت كنمز كلنا تشتو إلنا لومي شتو كبع قدوس نعمله تو مؤمننا بيت كريستيان حيزو يخريو قالقاليو سرعات بزي حلو ملكوعو شتو زقبر له قالقاليو دما أخبرون كهناته بسألوت نسأل عدونو نعالواس سرعات حليو أقلقلوت نكوعل زقبره نالو زخونا يوخونا أبيت كريستيان زقبر نجر سألوت زي ولا زقبر نجر يلا بزيك كازولت كي تبارخ أقلقلو زوعل نجر يلا أبيت كريستيان سلازي نصبغ نجر حاسيوكا ناي مريم انت افرت عبنة غيره مسارات غيرس نبيت كريستيان زقبع شتو حيزة نبيت كريستيان مسيئة زبلسب ناو كهنات كقرب كخيل اللو كهنات دما سرعاتو غيرهم زقبع صلوت أبحد حل نوايا قدسات ويدما أبحد حل منفساوي أقلقلوت زوعلو نوايا قدسات زقبر صلوت بسرعاتو صلوت غيرهم نقلقلوت نكوعلو نون بركة كخونو بتحتنا نكهنات كقرب كخيل اللو بتماساسالي تو نوعاتاون ذكرنا حدا حديات مؤمنا بدلا مؤمنا كاب حديات عالم منينا
ናብ ክርስቶስ መምጻ ናብ ክርስቶስ ክትመጽእ ከላ ሰይጣን ዘቕረበላ ፈተና ስምዖን ዘቕረበላ ፈተና ይሁዳ ዘቕረበላ ፈተና ንድሕሪት ከይመለሳ ብጽንዓት ብትብዓት ናብ ክርስቶስ መቕራባና ክሳብ መወዳታ እግር ክርስቶስ ወዲቓ ምንውዓ እናዘከርና ንሕና እውን ናብ እግዚአብሔር ንቐርበሉ ኣብነት ክኾነና ይግባእ ለኣብነት ገይርና ስለ ሓጢያትና ስለ በደልና ስለ ጥፋትና ብንብዓት በትሕትና ኮይንና ኣብ እግሪ ክርስቶስ ኣብ እግሪ ቅዱስ መስቀሉ ወዲቕና يقربلنا نوللو كوني جبا بانصارو دما كاب سمعون كاب يهودا እንማሃሮ ድማ ጌጋ መዃኖም እዩ ክርስቶስ ነገርዎም ኃጢአተኛ በመዃና መቀዋሞም ተተቃውሞም ጌጋ መዃኑ ተማሂርና ብዝተፈላለየ መገዲ ኣብዝተፈላለየ ኃጢአት ኣብዝተፈላለየ ውድቀት ኣብዝተፈላለየ ዘይግባእ ስራሕ ንፈልጦም ሰባት ይህሉ ሓደ ኃጢአትና ረሲዕና ኣብ ልዕሊ ኃጢአተኛታት ክንፈርድ ይብልናን በኻላይ ደረጃ ድማ ናብ ቤተ ክርስቲያን ክመጹ ከለው ወይ መን ያዚያ ናብ ቤተ ክርስቲያን ትመጽእ ቅዳሴ ተአቲ حز تعيش تمثل نسألة تخدينا بيت كريستيان تدفع نبل زي جيكايو زي سمعون مخاني يهودا مخاني سلازي إخزابيهر حاتيات بر حاتيات نياتا سلازي يسأل نحاتيات بر نحاتيات نياتا سلازي يقاوم يقربها لملحاني تون سلازي خوانا ملحاني تون ذولا بيت كريستيان أو كهنات سلازي خوانا خلاتنا ناو كهنات كنغرب كنا لكس توم حاتيات نياتا يوم نولمون نفرد لهم ده يخونس سلاعتهم وننبعنا بجزاهير زقروا له ما قدون نستخاخل يسكبها. سلازي ناي على تراو معلت شتو معلت سناي معازا لويل ذكرنا سناي زخانة معازا سناي زخانة هيمانوتاوي فرا هيمانوتاوي مقبار حيزنا لكن قرب معلت نوعات لنا ذكرنا دما سلحاتياتنا سلبدلنا لكن نبع لكن لكس أملكنا جزاهير ناي قدست مريم انت فرت بركتها كبز حلنا قدس وغادو يخون لنا أمناي إلى تحمس تمرتي كسابن الراخب أملكنا جزاهير بسلام يصنحنا سنة يجي يقبلنا إنه ولا دوي وهمام إنه ولا زما ودكام أما كما يوم يبصحنا يبصحكم جزاهير بفصحة وبسلام.